اييه صباح الخير، السلام عليكم. كيدارني راسي، كيدارني من راسي. علاش؟ تاش ما شفتيش كاينه، كشوف هكاك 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 بلاتي هكاك دابا داكشي شوفها داكشي ماشينا هتساش. كدير طلعة في الجبل للناس كسلانين، كسولة مجهز مجازين الناس مجازين. لا كنضحك معاكم، ماشي مجازين. هتاش كاين الناس اللي ما قدرش نمشي، ما قدرش في الجبل نمشي، او يلا ما بغيتيش، او المجموعة ديال السياحة الأجنبي هما ماشي حتاش رياضة، ماشي حتاش بحال السال، فهمتيني؟ غير حتاش كنشوف كاينة الدبات نشوفو او كتلعب هنا، ماشي خصك وكدير طلع في الجبل معه، او كدير تنزل، فيها. انا ديما تنزل فيها تاش تنزل نمشي، تنزل مع ما عرفتش الكلمة، رجالك ماشي مزيان على رجالك، كدارة رجالك ماشي صحيح. وأنا كنت جالس في الماشينة داكشي، الماشينة كدير 8، كاينة 8 أماكن هتاش كتجلس، و كاينة 4 في الجزء واحدة، 4 في الجزء آخر. والجزء واحدة فاش أنت كتجلس أنت تشوف عائلي، تشوف تنزل الجبل. والجزء تاني أنت تشوف عائلي، وفاش تشوف عائلي أنت ما شفتوش شنو نزل، كتفهمني؟ أنا ما عرفتش. مثلا دابا أنا كنشوف هنا في الطوموبيل وفي القطار، تقدر تشوف الأول أو تشوف الثاني. وبالنسبة لي ماشي كل الناس، وبالنسبة لي فاش أنا كنشوف الثاني أنا كيدارني دماغي، كيدارني راسي، أو في القطار أو في الطيارة ما كاينيش، وفي حتى كاينة بعد الطوموبيل حكاك. ودابا كنشوف أنا أعتقد ماشي مشكلة، ودابا مشكلة حيتاش كاين الناس آخرين وعم دابا أخب المرة الجاية أنا كنعرف ما كديرش هكاك. داكشي الكدار مختلف من الفاش كدار الراسي من تعلم اللغات. تعلم اللغات الكدار مزيان، الكدار زوينة. فاش أنا كنمارس بزاف، كنخدم بزاف في اللغات جديدة، وكدارني داكشي مزيان، كيعجبني بزاف. حتى داكشي الهدف ديالي، الهدف مش هدف، الهدف ديالي كتاني كل اليوم انا بغيت اللي كيدارني لراسي داكشي كتاني انا دماغي كيدارني، حيتاش انا كنستخدمها بزاف، انا تمرين تمارسها بزاف. والناس اللي كنقول صايبه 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 وما درتيش والو، ما درتيش المخجوط، حيتاش خصص انه حسيت انه الدار في الراس، لا ما درتيش تاوزة ولا هي تاوزة. النهار تقريبا خصني ما عرفتش كيفاش كنقول الزيت، ماشي الزيت على المقلاة على ماكلة، الزيت على voiture، الزيت على طوموبيل. الزيت كتفهمني انا ماشي هكاك، ما عرفتش في بنزينة الزيت، ما عرفتش، ما عنديش فكرة. هتاش الموضوع داكشي ماشي كنخدر منه. ال vocabulaire، داكشي ماشي مفيد بالنسبة لي في اليوميه، حيتاش في البيت انا ماشي كنهضر عن الموضوع. وهكاك في اللغات اخرين انا كنهضر، ما عرفتش بزاف ماشي خصني. مثلا في اللغات مثلا حتى في الروسي كنعرف مش كستخدمها، وفي الاسباني انا خصني، حيتاش في الاسباني الموضوع مفيد. انا خروخ وفي الطوموبيل ديال اصدقاء وفاش احنا خصني الزيت okay عادي. حتى السنين في الفم كيدارني. علاش؟ حيتاش طلع الدم، طلع في الجبل، انا طلع الدم كتاني توتر. ويلي انا بغيت نمارس، لا مش نمارس، انا بغيت مرتاح. في المصري كنقول يرح رح، وما عرفتش كيفاش كنكون في الدارجة. كتاني قدر كسلان في الكنبة، قدر متكي في الكنبة، أو متكي في الفراشة. الفراشة المكان ناس، وفاش أنا متكي في الفراشة وماشي هتاش كناس، ماشي كتن ناس، هتاش كسلان، هتاش مجاز، هتاش أنا بغيت معرفتش والو. بالنسبة لي صعيبة ما كديرش والو. حتى الوالو بالنسبة لي، الوالو ديالي كتير. الوالو بالنسبة لي كتاني أنا كنسمع الفيديو في اللغة أخرى، كنسمع الفيديو في الدارجة، داكشي الوالو ديالي. الوالو لشخص تاني، الوالو حرفين والو، كتشوف كتشوف التيك توك، ما عرفتش، كتشوف شي حاجة في المسلسلات في الفيديو، وأنا كنشوف الفيديو حيتاش الجوج ماشي خير هشوفها، حيتاش كنمارس اللغة بحال. يلا علاش انت تشوف الاخبارك علاش في اللغة، لغتك الام، وكدر في اللغة اخر، او المبرمج انت كيجبنك بحبها في اللغة الثانية. واكيد كاينه الراس مش الراس، الرايك، الراك مختلفة. اويلي ما كاينيش الزيت بزاف. وفاش في الطريقة أنا كنشاد الطريقة من دارني. أنا كنشوف المكان، هنساش الأماكن مختلفة، كاينة السعر مختلفة، كاينة 100 مش 100 واحدة، 100. كشوف كنسمع عتاش الشخص خمق بزاف، هو في الطريقة ديالي هو خمق. خايف منهم، ما عندوش فكرة كيفاش كنسوق أوي. العادي أنا عادي، أنا ماشي كيستخدم البيب وداكشي، هو تقريبا كموتني. بغيت أنا أموت، يا ويلي، بغيت أنا أموت. أنت حمك، واش بغيتي تسمعكني؟ أيه روح شنو الناس ما عرفتش والو، خبر بزاف. شنو كدير؟ في نفس الوقت كتلعب في الطوموبيل. علاش انا ما عرفتش الكلمة الطوموبيل؟ ديما بغيت كنقول voiture، الطوموبيل عربية، حيتاش كاينه خلطه في دماغي، هو ما عرفوش، هو ما عندوش فكرة ال voiture او العربية او الطوموبيل او السيارة او شي حاجة اخرى، ماشينه او carro كاهو coche carro. are. عرفتي، ما عندوش فكره، دماغه ما عندوش فكره حيتاش بتلخبط. ايه، نهار في مطر، صح، مطر، كاين المطر، الجو المطر عادي، ماشي خايبة بزاف، شوية حتى فيها شوية مزيان. خير في العيلي، كما كان العيلي ديال الجبل كاين بارد شوية، وفاش تسلع الجبل مزيان حتى انت خصص انك مرتاح. يلا كاينه الشمس حار بزاف، لا، انا بنفضل حتى شوية شوية الماتم خير، صعيبة شوية فاش انت تمشي في الجبل، كدر خطير حيتاش مطر بزاف ديال الماء. yeah. دابا صغير حيتاش المكان دي انا قلت لك كاينه ثلاثة طريقة ديال الاوتوموبيل ثلاثة، الاول اللي ديما حكك، الثاني اللي ديما حنا، والطريقة متوسط. الطريقة متوسط هو اختارت بعد المرة هو حكك، بعد المرة هنا، وهتاش خطير، هتاش عشان صعيبة دابا تبان مرهق. فاش خطير فاش الناس مركش، ماشي كركزو كروش كيركز، والتاني مراكش، مش مراكش، مش مدينة مراكش، لا لا، مراكش يعني بركز، كنركز، ما كنركز، مش مراكش، ما كنركز مراكش. أمينة، حاجة أخرى أنا نسيت، يعني كتسمعني فاش الشخص كيدير شي حاجة آخر، فاش أنا كنخدم معاهم يركز في أنا، يركز في الكلمات ديالي، يركز في الهضرة شنو كدير، تقرا الكومنتات وماشي كركز فيه. لا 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 لا، علاش كتضحك؟ علاش كتحكي معاه؟ لا، مش كتحك معاه، انا كتحك ديال comment الناس تكتبها. لا لا لا، علاش؟ شنو كدير دابا؟ ما فهمتش. كاين المكان اللي السعر ديال الزيت الطوموبيل تقريبا كلهم 1.75، $1.75، وكاين شي واحد مكان خير 1.67، 67. اوه، الليلة القليل قليل بزاف. هي مش مزيان. نهار على فكرة نهار ال weekend وتبع معتل من عادي، شوية معتل من عادي. أنا الناس شوية أكثر، ال iPad ديالي ما خدمش، أنا زعلان، أنا صبني، أنا كنصب، صح، كنصب. أنا ما أنا عارف، ما صبنيش، أنا ما صبنيش أو ما تقلقيش، ما تقلقينيش، ما تقلقيش، ما تقلقيش، ما تقلقيش، ما صبنيش، ما تقلقيش، حنية حنية، ما تقلقيش، ما كاينيش مشكلة، ما كاينيش مشكلة، كلشي بخير، كلشي حنية، ما تقلقيش وما صبنيش. انا كاينه شخص خيبة بزاف وكنقول ما صبنيش، لا لا لا، ما صبنيش. انا يعني ماشي كنقول الكلمات خابين معاه، او ماشي كنقول الشتايم معاه، ما صبنيش، ماشي كنقولها بزاف حتىش ما عرفتش. ما تقلقيش كستخدمها قبل، وحنية كتعني don't worry، صح؟ Ne t'inquiète pas، pas de problème، حنية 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 حنية. ايه، وفي كلمة أخرين حلكة حلكة حلك حلك حلكة حلكة، يعني حكك، ما عرفتش بالظبط بالظبط. والخروج الخروج، شنو أنا كان فاهم، كاين المعنى جوج المعنى. الأول المعنى هي خارج بحال اللبس، شنو اللبس ديالي، داكشي اللبس الخروج. والمعنى الثاني كتاني حاجات، كلشي حاجة، كلشي حاجة، أي شي حاجة أو. شي طوموبيل كبير بزاف. اييه كبير بزاف. okay، الاخر عندي البنان نقدر تاكلها، وعندي granola bar. أني حكك رجلي على رجلي بكري في النهار بارد بعد شوية، وبعد طلع في الجبل جسمي ماشي بارد، جسمي حار. تاش الرياضة مزيان، و رجلي لا رجلي بعيد تاش كيستخدم اللبس اللي صغير، ماشي على كل ماشي على رجلي كامل، فهمتيني؟ حروج. الحلمية أنا بغيت ندوي مزيان بزاف الدارجة، بحال ماشي بحال ومزيان بزاف بحال المغربيين. كاينه construction، كاينه construction ديال الشارع دابا. هو مزيان. كتعرف انا كيعجبني بزاف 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 فاش كاينه مطر. علاش؟ كشوف شوية دابا، شوية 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 شوية. تاش فاش كاينه مطر العادي، انا فاش في داري، فاش في البلدي، فاش في المدينة ديالي ما جبنيش. كنروج كتاني نمشي برا ديال دار، نروح في الشارع، نروح في اي شي مكان، ما كيجيبنيش فاش في بلدي. وفاش كنسافر ديما، فاش كان ديما فاش كنسافر شي اي فرصة، اي شي حاجة انا خصني اشتري في اي حاجة انا كيجيبني. حيتاش فاش ماشي في البلدي في المكان اخر كاين لغات اخر، يلا في المكسيك او في البرازيل او في ايطاليا او في اي شي بلد مزيان. حتى في المغرب هكاك، في المغرب في المصري فاش انا هكاك. لا علاش؟ وفاش كاينه مطر، فاش كاينه المطر انا عندي هيجه، كتاني دابا كاينه المطر ما قدرش نروج ديال دار. دابا عادي. قبل فاش كاينه الشمس، لا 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 علاش خد بالي من راسي، بزاف. حيتاش كاينه البوليس، والحمد لله البوليس في الطريق اخر. البوليس شاد، البوليس كيشاد الشارع اخر، كيشاد الطريقة اخر، صح؟ مزيان؟ كش مزيان. لا سي دابا ما كاينيش شي حاجة في بيتنا في دارنا، احنا خصنا نروج اشتري الحاجات دابا، اشتري الماكلة. اويلي ايه كنقولني انا خصني الزيت، ديال ال voiture طوموبيل، خصني الزيت ديال ال voiture، خصني الزيت ديال ال voiture. حيتاش من بعد انا بنصح، كنصح. خصني كنخدم مع راسي، حيتاش دابا ما كاينش شخص كنقدرني. ايه مزيان. كنشوف كاينه البنت كيجريها هي كيجيري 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 ايه كيجري كيجري، وماشي كيجيري كيجري. كاينه ما كاينيش السكون. الا بغيت الدارجة سكون، كلشي سكون. كجر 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 هكا كجر كجر. انا سك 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 voiture، سك سك طوموبيل، سك طوموبيل. شنو كدير شنو كدير شنو كدير شنو كدير دابا، شنو كدير كلشي مزيان. ايه طلعت في الجبل، طلعت في الجبل، دابا طلعت في الجبل، خدت في الجبل. شنو كدير؟ ككرا ديال الدارج. انتم حتى ما فهمتنيش دابا، ما فهمتش والو. حتى انا كنت كنهضر حتى كيفاش انا كنسمعكم، انا كنسمع هكاك ما فهمتش والو. شنو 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 كدير؟ لا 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 لا، ماشي قصدي ترجم لي، بلاش ترجم لي. انا كنقول عاود نفس الجملة وبشويه، ماشي ترجم لي. يلا ترجم لي ماشي مفيد. ترجم لي كنقول لي وانا نسيت كل شيء، انا ما عرفتش والو، ما كنقراش والو، شي حاجة جديدة. وعاود بشوية بشوية حكك، انا خادي احسن. يلا عندي الصبر، صبر صبري صبري، الشخص صبري وعندي الصبر، صبر صبري صبري صبريه صبري. اوكي وانا ما عرفتش. يلا هما تلاقي مختلف السعر ديال الزيت، والزيت هكاك مزيان. عندي شحال؟ عندي 40 كيلومتر، ما عنديش بزاف. حتى الشعر كبير، انا خصني شوية، لا شوية 5 10. حتى يلا انا كنهضر هكاك عندك مشكلة، حتى كنهضر يلا كي داكشي 170 175 حكيت. لا لا لا، كنت عارف علاش انا اعتقد هما لا داكشي خبه. دابا خصني نركز بزاف. داعة بحل المرة الجاية. ديعة في البلدي. ما كيعجبنيش. بغيت نفطر مزيان، بغيت نفطر. ايه السلام عليكم. ايه لا ايه كلشي بخير، كلشي مزيان. هنا ما عرفتش بصراحة. بغيت مقلاع في جو، وانا بغيت المقلاع و طوموبيل حقك. بغيت في جو طوموبيل خصنو ناكل جو. كمت من جو، هو كمت من جو. هي كنهضر دابا مختلفة. انا بغيت تخص من اللكنة ديالي، كنهضر بحال المغربيين مزيان بزاف، كنهضر بالزور بزور بزور. ايه انا كنقول انا في جو واحد الطوموبيل عندي. شنو كدير؟ كموك هو مش تمشي وبعد فاش انا تمشي هو تمشي. شنو كدير؟ كبوس بزاف. سمعتي اسمها دابا حتى نسيت. دابا انا نفسي ما كاينيش الديزل داكشي مختلف حتاش ما عرفتش بصراحة، ما عرفتش مزيان، كلشي مزيان. ايه ما عرفتش دابا، ما عنديش الكلمات. Okay، بسلامة، خصني نمشي، بسلامة.